جد الحسين الهمامي وحسن الحال ضاها وحسن الحال ضاها يا ربي صل على ما يا ربي صل على ما حسب غار وجهها حسب غار وجهها الله إني أحين وأعين لأرض دائم شذاها نور رسول يلوح وفي دورها لو أراها في دورها لو أراها ظننت سعدا ومجدا ونال نفس مناها يا ربي صل عليه مفاحضي ورواها مفاحضي ورواها يا ربي صل على ما يا ربي صل على ما حسب غار وجهها حسب غار وسلمان يا إلهي وسلمان يا إلهي مضى نور قواها مضى نور قواها